راس بصل شوية ثرمانه، برشت له زنجبيل اخضر، عليه بيضايه، اكسر فوقها بيضايه وفلفل حار ادير، حط عليه ملح وفلفل اسود والبيض. راح هسه كلها هرسس صدر الدجاج، اضيف عليه خاشوقة لبن، خلطته كله انزله، اضيف عليه خاشوقة دقيق طحين مثل ما يقولون، شوية ملح وفلفل حار. احط عليه الملح والفلفل وكله اخلطه بهذا الخون القوام شكله، بس راح احمسه. عندك قالب يقدر يستخدم، اللي ما عنده عادي. نار هادئة على راحته على مود يتقلى. على نار هادئة يتقلى كله ويستوي، تحسون الطراوة.